يا اخوان، انا حصلت علاج للجيوب الانفية واللحمية، وعلاج بسيط جدا بامكانك انت تسويه بالبيت. وانا ما ابي والله الا دعواتكم لي. اي والله. اللي هو يا طول العمر، تجيب المرة وتنقعها مية طول العمر وتخليها لما تذوب داخل الماء، وتحط بخشمك، يا تنقط يا بخاخ تعبيها داخل بخاخ وتبخ داخل الخشم. ابدا يومين ثلاث طول العمر تروح، طول العمر كل اللي بالخشم يروح، مر من جوب الفية ولحمية والشخير كله يروح. هذه تجربة أنا مجربها على نفسي، ولا بلا دعاويكم لي. انشروها يا الربع، جزاكم الله خير.